من تولون، نرحب بكم ونقول لكم راني نحبكم برشا. بوسة كبيرة لكم البنات. تولون نرحب بكم. نجلة في تولون أحييكم وأشد علي. Welcome to Toulon. السلام عليكم البنات، نحن توا في الحومة. روحنا من الصباح كما شفتوا وفطرنا وصورت لكم كل شيء، اكيد باش يهبط قبل اللقطات هذوما. روحنا حاسيلو الدنيا سخونة، افطرنا وتقريبا ما رقدتش انا، ما تسنيم رقدت ومحمد وسوار، وتوا خارجين العشية باش نعملوا دورة. حبيت نجي من النهج هذا باش نصور لكم الورد هذا. ها عندي، كي تصور يدك اللوطه. ها عندي، والله عندي support عندي. حبيت نصور لكم البلاصة هذه البنات، ياسر مزيانه محلاها. كل مرة يبدلوا حاجة، مرة يحطوا فراشات، مرة يحطوا ورد. البلاصة اساسا محلاها. الحمام هنا يدور اكثر من القطاطس. Где совсем? سارحة أنا ونصور لكم في الورد. L'importation هذيك من الشنوة، انت عمرك ما شريت حاجة قبل من برا؟ يعني عمرك ما عندي voilà voilà. حاسيلو البنات، شو نقول لكم، هاني شيخة عاملة شو، الحمد لله يا ربي. ربي فضل لي وليدي يا ربي وفضل لكم وليداتكم الكل. ها فما هنا بطوطة، الجماعة مازالوا عايشين. Comment ça va? Très bien, Vous êtes bien là? absolument bien. Vous êtes magnifique, vraiment. محمد يحكي مع ابوه. Rue Pierre سموارد. ولا سمرات. اي في الليل. تعدينا من غادي. جينا في الليل، ما ركزناش فيه. يا ريت. البنات، هذايا التونسي، هاو plat tunisien، كفتاجي، pâtes tunisiennes، كسكسو، عجة مرقاز، عجة fruits de mer، بريك بالتن، لبلابي. ما كمش محرومين من شيء. ها ها ها، تونس، ها هاكم، ما كم محرومين من شيء. تونس في كل مكان يا البنات. يا لوحي يا لوحي يا لوحي، هذا يبيع فك الفازات نتاع حتى هذا هو يخدم. هذا اللي خدمها من عندي ولا من عندي. ومحلاهم البلاسات هنا. théâtre هذا، ماهوش كنيسية، théâtre. أحييكم وأشد على أيديكم. قالت عواطف، قالت لي نسيتها، قريت عواطف ال commentaire. انت جيت بجنبهم وقفت وجا عجبك كان بجنبهم. فهمني فيهم. اه، يمشي معنا. 05 عملتها من هنا يا جماعة، من تولون أحييكم وأشد على أيديكم. حبكم برشا البنات، والله قريت الكومنتات نتاعكم الكل. نعرف اللي الفيديو هذا مش باش يهبط لكم توا، باش يهبط لكم معناتها من بعد الفيديوهات اللي كنت عملتهم، اما ميسالش، نقول لكم اللي انا نحبكم واللي انا شفت الكومنتات نتاعكم واللي انا فهمتكم. اي نعم فهمتكم. اسمع، نولي اي واحد نشوفه ونحس عليه اللي هو تونسي نولي نحكي معاه automatiquement. اولاد بكريكه في العطاء، ترى سامحني عايش ولدي، اقسم بالله العظيم. نعشق ماء وخضار، راني كل حاجة خضرة نعشقها، ونعشق الماء والخضار. افهموا انتم شخصيتي. Fontaine de la Halle aux Grains، ما شاء الله، احنا خفيف، صحيحة ولا ليش؟ لا قال. Aux Grains. Aux Grains. L'architecte Fontainerie. لا لا، نعشق خضار ونعشق علاش البلايص اللي مشيت لهم فيهم برشا خضار وفيهم ماء ياسر عجبوني. لا حول الله يا رب، جد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، محليهم. جي على روحه شرب ومشي على روحه. هذايا حسب ما قال لي عملوا الواحد toulonnais في الماء يحطوا لهم شيء، قالنا يحطوا لهم. ما شاء الله، وريها. يحطوا لهم في الماء باش ما يتكاثروش ولا شنيا. فما حاجه يحطوها. يحطوا لهم produit باش حاسيلو باش يولي stérile. Stérilisé، باش هما كي يشربوا الدواء يعني مش Non, stérile. يعملوا لهم معناها. ابوي ولا هذيك اقل. شوف كيف، شو هي قتلته مسكين، عليه مسكينة، كيف بنت الكلب عليه. عليه هكاك قتلتيه عليه هكاك؟ شو مسكين؟ شو عرفتك اللي مسكين ضعيف وناقص تغذية، غابت غيبتك في ريت غيبتك في الوحدة كيف جاي وشرب من هنا ومن بعد طار. انا تحب تليفوني تسنيم؟ تسنيم تحب تليفوني؟ خوذ، راني مانيش هو مزينها بالورد وكل. لا لا، هي البلاصة هذه كلها محلاها. نقعدوا في القهوة هذه تحب؟ لا، خلينا نزيدو ندورو. ندوروا من بعد ولا انا لبست اتعس ما عندي هي. برا ارجع نقرا، ببدل ويجا حومتنا، انا ندورو في الحومة. ما نحكي تليفون. اسكت. ما نحكي. ايجا ايجا خوخ. Aubergine عاملينه كل وردة. آه، شوي c'est beau. أما ندورو من غادي، نخرجوا منها. تعرفها البلاصة قبل؟ بصراحة طيارة. في كل بلاصة فما les algues. والله طيارة البلاصة، ماهيش طبيعية. فما. اي تقتل. يباتوا في الليل ينظفوا في اللونهجة، يباتوا في الليل يغسلوا فيهم لونهجة، مش ينظفوا فيهم. حاجة تعمل كيف. أو هاكم قاعدين تشوفوا، ما شاء الله، معناها النظافة والماء. الحاجة اللي عجبتني انه الخضار partout والماء. ريتو بكريكة الاخرى صورتها لكم، شوفوا هذا، والحيوان يلقى ما يشرب، يعني مش هنا عندهم ياسر اللقلق. هذه bon مسخة شوية، اما quand même fontaine en circuit fermé pour préserver la ressource naturelle. والزيتونة ها هاي، واللقلق اللقلق اللقلق اللقلق، ما شاء الله يهبل. تحس القطاط تعيش في الأمان عند الناس، والحمام هو اللي موجود. القاص قطوسة متشردة، هاك تشوف الكلاب عند ماليهم، القطاطس عند ماليهم، في الشارع فما الحمام واللقلق يدوق. شو هذه محلاه. حوتة زاد هذه باز بالمية، ما هاي مسكرة تو. اش خص كان جات البلاصة اللي مشينا لها الصباح فيها الماء. شو النهج هذايا كيفاش محلاه. طار الشر رحمك الله. هذا زاد التونسي البنات، التونسي عنده كل شيء، الكسكسي plat au choix ب9.9 اورو، les sandwichs، هاكا القفة التونسية. Les Toulonnais وينكم؟ طلوا عليا les Toulonnais، عندكم هنا في طولون. بالله تحية للمدام اللي قالت لي اللي هي من نيس. ان شاء الله، ان شاء الله بقدرة الله ماشيين لنيس. اما سامحوني، الفيديوهات هذوما كل باش يهبطوا مش بالوقت، على خاطر انا تو قاعدة نستمتع، اني قاعدة نصور لكم، انيش حارمتكم من حد شيء، اما راني ما نجمش يعني نهبط لكم توا. نعدي نهار كامل نحوس وكل، وقت اللي نروح لتونس ان شاء الله ونقعد ونرتاح توا نعمل لكم الفيديوهات، نمنتج لكم الفيديوهات. زادة تحية الهاجر اللي تعيش في ليون، اللي قالت لي تقابلت انا ومحمد وقتها في ليون. نحب نحييك وسامحني والله لاني في ليون عديت نهار ونص بركة في ليون ومشينا هنا من تولون، من تولون ندورو partout، قاعدين كل مرة نمشيو لبلاصة. اليوم بركة رتحنا تولون، سخونة برشا وزيد férié، قلنا يمشيش نلقاوش غاديك جو وكل، خلينا نقعدوا لهنا. نعم، هاي سبالة أخرى البنات، ريتو partout تلقى السبابل، partout partout. هذا متاع glace، محمد في باله جابنا، يا اخي لقيناه مسكر على خاطر اليوم عندهم férié. شو اسمه؟ Glace À la folie. Pâtisserie à la folie. وما عادش عاملة قاعدة برا. لا، كنا لماذا يرقص؟ حاجة في تولون جي يعمل شو يعمل؟ نصنعوها نحن، سامحني، بتاع ميلان تونس نحن. كيفاش ميلان؟ دور عليه 7 مرات يعمل لك ال chance، يجيب لك الحظ. يولي العباد تتبع فيه واحد على واحد. هاو Club Med فما لهنا. اوتيل هذايا، نتصور الاوتيل هذايا Club Med، نتصورهم حاطين له اسانسور. محمد، Club Med هذايا نتصور فيه اسانسور خاطر مجدد. تلقى فيها اسانسور، ما كان les ascenseurs القدم. حنا اللي دخلها في واحد، دخلها فيها. هو هذا. ايه، ضربته عادي. عن جمال طولون نتحدث يا بنات. شعل الضوء، ان شاء الله ربي يشعلها في وجوهكم. Oui, voilà. Ça va, ça va. كاملة ما تلقاش فيها كلب يجري وحده، قطوس يجري وحده. هذه حاجة لاحظتها والله. ها نوري فيكم. ها اما نخل تونس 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 تونس. هذيك قال لك لافايت. أما مسكر باز. أعطيني. تو ما فهمتش. شو اسمها؟ لهنا تولون. انا ما نجمش. Place de شرق مشى. مش ظاهرة مليح، حتى نقول لك شنو هي اسم البلاصة. تقابل. مرحبا بكم هنا من تولون. هذا اسمها Place de la Liberté. من قلب Place de la Liberté تولون من هنا. من هنا من تولون نرحب بكم ونقول لكم راني نحبكم برشا. بوسه كبيرة ليكم البنات. تولون نرحب بكم. نجلة في تولون أحييكم وأشد على. Welcome to تولون. في تونس ارجع غدوة عنا باش تصب document ولا باش تاخذ اقل ولا اي حاجة. لهنا تجي تعمل، لهنا تجي تاخذ les documents تاعك، انت déposer حاجة. لا تقعد واقف، لا تقعد تستنى، لا تقعد حتى شيء. تجي لهنا. يعطيوك numéro، voilà. عندك سكان يظل انا حق اول مرة نكتشفها، ما نعرفهاش، اما باس فما سكانور لهنا ولا حاجة تاك. هاكا حاطين لك présenter le document، insère en لا لا. service. هذاك اللي installé الواحد. Présenter le document. هو insérer، يظهر ب les étapes تنزل. اي كيما في البنكه بالضبط. Présenter ال document. كاين شباك عادي سكروه. ابدا ولا هو مثلا. هاي ها باش نشوفوا بالله. Voilà، هذه مكتبة. Médiathèque، هذه تبع ال médiathèque. في عوض تقعد تدخل للداخل ترجع على وحدين ترجعهم من هنا، خاطر ظاهرة مش نتاع hôtel de ville ولا حاجة. Voilà مكتبة. يا والله يعطيه الصحة، جاب جاب démonstration. عطانا غطي. معناها فهمنا لا. الحاجة. ريت شباك حسيت حاجة تبع مثلا. هذه مكتبة، هذه مكتبة، احنا ما قريناش اللي هي مكتبة. قريت l'hôtel Dieu. لا، الوحدة هذيك مكتوبة médiathèque، معناها médiathèque تاع الحب. Espace vert. ذا يدخلوا يقراوا لهنا توانس. حتى كان médiathèque محلاها الفازة. هو مش كاين شباك. اي voilà. ممكن هذا زاد يزيدوه. كيف كيف، حتى ذاك موجود. البرسين ما نحاووش، خليوه محافظين. شو هذا زاد ها متطور هنا، عاملين البرسين هذاك هاكا ريت store هذاك متطور، لكن محافظين على نفس اي ولا بالحق. المعمار. هذا قديم برشا ومازال ما شاء الله. هاكا à vendre الفوق هاي. هاو عليه هما عندهم نظافة وعندهم اللهو. اغزر لهنا مثلا ساعة 0.50، 50 centimes، ساعتين 2.50 أورو، تقعد ساعتين ونص 20 أورو تخلص. تصور انت، خاطر حاطين لك zone courte durée، يعني courte durée ولا شنو، يعني ما تقعدش برشا لهنا، احترم نفسك. ولا ادفع 20 اورو. هذاك علاش هما دنيتهم نظيفة ونظامهم، خاطر عندهم قانون صارم، القانون صارم. الجيران الجيران. زاد هذيا الفازة حبيت نوريها لكم المرة اللي فاتت، ما ولاو فما الكراهب électriques اسمهم الكراهب les voitures électriques. لهنا هاكا تلقى لهنا وين تجي في الليل تحط كرهبتك هكا charger في كرهبته، قوم الصباح يلقى الكرهبة مشارجية، تولي ما عادش يصب essence هذايا بالضوء. شارجيت voilà. والكرهبة ماهيش معناها كرهبة عادة والدحلالي نحيو ال prise ويرجعوا غادي. لا، يجي واحد اخر يحب يشارجي يحط كرهبته ويشارجي على روحه. اسمعوا السيمفونية. لا. والريحة، الريحة محلاها. الكاميرا بتاعي. محمد صور لي انت، خاطر انت اطول مني، لازم تاخذوا لي musée bibliothèque. هي كانت عندك العصا، معلش نحي فيها العصا. عييت عييت. بالعكس انت.